السلام عليكم. قصة اللي ما يتحمل يسمعها لا يكمل المقطع، لكن والله العظيم انها حقيقية وصارت قريب، ما لها يمكن كذا شهر. اسمع السالفة هذه، السالفة تهز القلب من القهر والظلم. والفتاة اللي صورتها مقطع الفيديو هذه نفس الفتاة اللي ماتت ظلم. تخيل معي بنت عروس ما لها شهر من تزوجت، يعني بعدها يعني زي ما تقول ريحة الحنة حتى بيدها، ولسه فرحتها بزواجها ما كملت، لكن القدر كان كاتب لها نهاية تقطع القلب. القصة صارت في اليمن، تحديدا في صنعاء، يوم 30 أغسطس 2025، زي ما قلت لكم قريب، يعني ما لها إلا 4 شهور أو 3 شهور تقريبا. البنت هذه جاية من الحديدة من اليمن مع أهلها، وتزوجت من رجل مغترب في السعودية يمني، وبعد كم أسبوع من الزواج سافر زوجها يشتغل هناك في السعودية بحكم شغله وظروفه، فأرسل لها حوالة بسيطة عبارة عن 2000 ريال سعودي علشان تصرف منها لين يرجع، وتجهز نفسها للسفر له مثل ما انذكر في القصة. البنت المسكينة العروس هذه أخذت معها ولد أختها عمره حول 14 سنة، وطلعت مع سواق تاكسي من حي القاع في اليمن رايحة لصرافة النجم. وصرافة النجم يعرفوها كثير من اليمنيين اللي يحولون من السعودية لليمن عشان تستلم الفلوس. وأثناء الطريق اتصلت عليها أختها تسألها وينك يا فلانة؟ قالت أنا رايحة أستلم حوالة من زوجي. لكن السواق الخبيث صاحب التاكسي حسبي الله ونعم الوكيل فيه، يوم سمعها تقول حوالة من زوجي و2000 ريال طار عقله. قال لها بكل برود ترى يا أختي صرافة النجم اللي رايحة لها تصرف عملة قديمة وممزقة، تعالي وديك الفرع الثاني، إيش رأيك نغير اتجاهنا ونروح للفرع الثاني، هناك يصرفون أوراق نظيفة بشارع 40، شارع 40 في اليمن. والبنت لأنها غريبة عن صنعاء وما تعرف الأماكن هذه للأسف صدقته، وهنا بدأت النهاية المأساوية. الطريق كان طريق غدر للأسف، مو طريق صرافة. السواق النذل هذا صاحب التاكسي بدأ يرسل لأصحابه المجرمين وقال لهم يلتقون عند الصرافة اللي رايح لها. وصل هناك صاحب التاكسي والولد الصغير قال لسايق التاكسي يا عمي بروح اشتري ساندويتش من البوفية. قال اوكي روح شوف البوفية هناك بعيد شوي، وصرف بعيد عشان ما يشوف الكارثة اللي بتصير بعدها. الفتاة نزلت ودخلت الصرافة، صرفت الفلوس ورجعت من الصرافة وركبت التاكسي تنتظر ولد أختها يرجع من البوفية. لكن فجأة ركبوا المجرمين مع السواق أخوياه هذولا وانطلقوا بسرعة، والبنت تصرخ وتترجاهم، لكنهم هالخسيسين الغدارين ما رحموا ضعفها، أطلقوا عليها 7 رصاصات قاتلة وخذوا 2000 ريال هذه الطفسة هذه اللي ضيعوا فيها عروس مسكينة ما لها ذنب، ورموا. يعني لو كنت أخذت الفلوس وتركتها وش لك تقتلها؟ ورموا جثتها بشارع 40 كأنها ما تسوى شيء. الولد رجع من البوفية يدور البنت، لا لقاها. خالته يدورها لا لقاها ولا لقى التاكسي. جالس يبكي هالمسكين ذا ومع جواله. قام اتصل على أمه، وأمه تصيح وتتصل بأختها يعني لكن جوالها يرن وما ترد، إلى أن شاء الله في وقت العصر حرمة كبيرة يمنية عجوز ماشية بشارع 40 على معكازها تمشي وشافت شيء غريب.
جثة مغطاة بالدم وعليها عباية. قربت منها هالعجوز وشافت جوال يرن في داخل المرأة اللي مرمية على الأرض ودمها سايل. يعني شارع 40 مقطوع، ما في ناس، كويس إن الكلاب ما جتها قطعت جثتها، الله يكرمكم. والمتصلة أختها جالسة ترن على جوال أختها هذه. ردت العجوز وقالت بصوت مرتجف: يا بنتي، أختك مرمية هنا غارقة بدمها. طبعا البنت أختها هذه انصدمت وقامت اتصلت بالشرطة. طبعا رجال الأمن حضروا فورا وبدت التحقيقات، ولكن الدم ما يضيع والغدار مصيره ينكفش. الحمد لله ما مرت أيام إلا وهم قابضين على العصابة كاملة، واللي بياخذون جزاهم العادل بإذن الله. لكن أنا ما طرقت إيش صار في الحكم حقهم، لكن هذه سالفة الغدرة اللي صارت في العروس اليمنية المسكينة. أسأل الله إن يهون مصيبة أمها وأبوها، وأسأل الله إن يرحمها برحمته لأنها ماتت غدرة. وهذه نهاية السالفة يا جماعة الخير، ولا تنسوا في الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، والله يحفظنا ويحفظ جميع الناس من كل مكروه.